عندي دكتوري غيجيو غيربيكم في وسط البلاد. فاي واحد واي قرد واي كلب واي حمار غيتجرأ من دابا الفوق على صوفيا ان شاء الله. ولكن الخبر الزوين اللي جبت لكم اليوم هو انني دخلت معايا الدكتور سليمان. هذا الدكتور دخلته شريك معايا في كل شيء 50%. اي واحد غيتجرأ عليا في المغرب غنصيفط ليه هذا الدكتور اللي هو سوري تركي غيربي في وسط بلادكم. شتي في وسط بلادنا غيربي، بحكم انني انا ما قادرش نجي للمغرب لانه كنخاف بنادم باغي ليا المشاكل وداك الشيء. فانا عندي دكتوري غيجيو غيربيكم في وسط البلاد. فاي واحد واي قرد واي كلب واي حمار غيتجرأ من دابا الفوق على صوفيا كلينيك فكن على يقين غادي تخلص الثمن غالي جدا، لانه ما بقاش صوفيا كلينيك ديال نوفل موسى بوحدو، ولات ديال نوفل موسى والدكتور سليمان. فهمتوا عليا؟ اذا غادي نصيفط لكم الشريك ديالي، والشريك ديالي.